مانشستر سيتي بالرفصة الأخيرة بيحاول يلم 115 تهمة. بجد حاجة تضحك، ده أنا مش مصدق اللي بيحصل ده. مانشستر سيتي اللي متوجه له 115 تهمة هيتحكم فيهم السنة الجاية، بيقوم رافع هو قضية على الدوري الإنجليزي كله وال19 فرقة التانيين إن القوانين اللي المفروض هو ما كسرهاش دي غير قانونية. بيفكرني بالظبط باللي حصل مع بطل سباق الدراجات لانس أرمسترونج لما كسب 6 التور دي فرانس اللي هي أكبر سباق دراجات في العالم. ابتدت تتوجه له تهم كتير جدا إنه بياخد منشطات، وده السبب إنه كسبها. بيجي أرمسترونج ده يقوم هو عامل الغلبان ويرفع هو قواضي على كل الناس اللي بتقول إنه بياخد منشطات. في الآخر نكتشف إنه بجد كان بياخد منشطات، وده بالظبط اللي مانشستر سيتي بيعمله في الدوري، وهو راكر كسبان 6 بطولات. حاجات كتير جدا جدا مضحكه مش هتصدقوها مانشستر سيتي عملها بقى في الفتره دي. مبدئيا هو كان موجود وقت ما القوانين دي اتحطت. القوانين في الدوري الانجليزي بتتحط بطريقه ديمقراطيه جدا. من الاخر الدوري فيه 20 فرقه، لازم 14 يوافقوا على اي قرار عشان يمشي. من الاخر حكم الاغلبيه. دي في رايي طريقه تمام وديمقراطيه جدا. مانشستر سيتي بقمه السخريه مسمي الطريقه اللي احنا شايفينها ديمقراطيه دي طغيان الاغلبيه. مهزله والله، انا مش مصدق اللي بيتقال. طغيان اغلبيه ايه؟ دي في الاخر كوره، اغلبيه ايه وطغيان ايه؟ لا، وفوق كل ده ان القوانين اللي محطوطه دي محطوطه بطريقه عنصريه ضد الملاك اللي من الخليج في الدوري الانجليزي. من الاخر كده عشان يجر نيوكاسل معاه. وما سكتش هنا، قال لك واللي بيرقص الطغيان ده هم العصابه الحمراء. بجد عصابه القناع الاسود. عصابه حمراء ايه؟ قصده طبعا بالعصابه الحمراء هم ارسنال مانشستر يونايتد وليفربول، اللي مانشستر سيتي بيدعي اللي هو بيقوله ان هم الفرق التقيله القويه في الدوري الانجليزي، وهو يا حرام فريق غربان. فرق كبيره وقويه ايه؟ ده في اخر 10 سنين العصابه الحمراء دي ما بينها كسبانه دوري واحد بس. انت يا مانشستر سيتي انت الكبير، انت اللي واخد 6 دوريات من اخر 7. قال دول الكبار والطغيان. بجد حاجه تضحك، وشويه ولوله وصعبانيات في رايي مش هتفيده، ولكنها الرفصه الاخيره. 4 أسئلة مهمة جدا هنتكلم عليها بقى في الحلقة بتاعت النهاردة. ايه هي التهم اللي بتواجهها مانشستر سيتي؟ ايه القوانين اللي مانشستر سيتي شايف انها غير قانونية؟ وايه اللي هيحصل دلوقتي او في خلال السنة اللي جاية دي؟ لكن اول سؤال واهم سؤال، مانشستر سيتي ليه رفع القضية دي دلوقتي؟ ليه اترفعت القضية دي دلوقتي؟ في رأيي كده محتاجين نفكر فيها وهنلاقي الرد واضح جدا. ما هم لو كانوا مطمنين وواثقين ان هم ما كسروش القوانين او على الاقل مش هيكسروا القضية، ما كانوش عملوا القصه دي وعادوا بقيه فرق الدوري وعملوا الرفصه الاخيره دي اللي هتسيب يا تكيب. ففي رايي انهم عملوا كده دلوقتي كاخر وسيله ضغط، يا اما على بقيه الانديه او على حكومه انجلترا. لانهم في وسط الكلام اللي بيقولوه برضو في الدعوه ان القوانين اللي محطوطه دي اللي هتخليهم ما يعرفوش يصرفوا زي ما هم عايزين، هيضطروا ان هم يزودوا اسعار التذاكر فيضروا المشجعين، ويضطروا ان هم يوقفوا مشاريع التطوير اللي كان المفروض يعملوها حوالين الاستاد بالاتفاق مع الحي. غلابه بجد، لا لا لا، صعبتوا عليا فعلا يعني. وفوق الكلام ده شويه حاجات حصلت كده في اخر فتره تقول لنا ان غالبا مانشستر سيتي وادارته متوقعين عقوبات هتحصل، متوقعين ان هم مش هيكسبوا القضيه. حاجات مثلا زي ان بيب جوارديولا ابتدى يقول انه مش شرط يجدد ويمشي في اخر الموسم اللي جاي. هالاند لما اتسال ان هيجدد امتى قال لهم لا انا لسه صغير ويمكن احب العب في فريق تاني. كلام بصراحه مش عادي يتقال من لعيب في فرقه كبيره. لكن اكبر حاجه حصلت هو السي اف او، المدير المالي بتاع مانشستر سيتي، المغربي عمر براده، لما استقال السنه اللي فاتت في وسط الموسم وقام معدي الشارع ورايح يشتغل في سيرك مانشستر يونايتد. اخر يا جماعه واحد زي ده اكيد يعني عارف كل حاجه كانت بتحصل من تحت لتحت ومن تحت الترابيزه في مانشستر سيتي، وانه يمشي في وسط موسم معناها انه من الاخر بينط من المركب قبل ما تغرق. طيب ايه التهم دي اتكلمت عليها في حلقه قبل كده اللي عايز يخش يشوفها، ولكن ببساطه هم 115 تهمه متقسمين لجزئين. 80 تهمه على التلاعب المالي وكسر قوانين اللعب المالي النظيف، ودول بصراحه ممكن يتكوسوا. ولكن ال 35 تهمه التانيين هم اللي فعلا فيهم المشكله. 35 تهمه عن عدم مساعده مانشستر سيتي في التحريات اللي كانت بتتعمل من الدوري الانجليزي. يعني من الاخر لما بييجوا بيطلبوا منهم ادله او اوراق ما كانوش بيبعتوها. ولما حصل كبسه على
مقر النادي علشان البوليس ياخد الاوراق دي، لقوهم حارقين او مشرحين اوراق كتير ومحطوطه في شوالها. وعشان كده بقول ان التهم دي اللي فعلا ممكن توديهم في داهيه. الحاجه التانية وهي ايه هي القوانين اللي مش عاجباهم دي قوانين اتحطت من فتره في الدوري الانجليزي وزادت بصراحه مع دخول السعوديه مع نيوكاسل. من الاخر القوانين دي موجوده تحمي او تدي شويه عداله في قد ايه الفرق ممكن تصرف، وده بيحصل في الدوري وبيحصل في اليويفا كمان. ما هياش حاجه جديده اللي هي اللعب المالي النظيف. في انجلترا اسمها البي اس ار. من الاخر كده لما ابو ظبي دخلت تشتري نادي مانشستر سيتي كان يعتبر نادي ولا حاجه ونادي صغير جدا في الدوري الانجليزي. كان ازاي يقدروا يضخوا فلوس في النادي ده عشان يعرفوا يوصلوا اللي هم عايزينه ويشتروا اللعيبه والمدربين اللي هم شايفين يوصلوهم للنجاح. الطرق العاديه الطبيعيه القانونيه ما كانتش هتوصلهم. ليه؟ لان ما فيش شركات كانت هترعى النادي ده بفلوس كتير وهو نادي صغير. لكن فجاه كده اكبر 3 صفقات ماليه مانشستر سيتي عملها، مانشستر سيتي اللي مملوك من ابو ظبي، كانت مع شركه طيران الاتحاد، شركه ابار للاستثمار، وشركه اتصالات. الثلاثه المملوكين من اماره ابو ظبي. فطبعا الفلوس اللي كانت بتتعمل بيها الصفقات دي كانت اكتر بكتير من قيمه النادي. القصه دي عملت حاجه بصراحه مضحكه جدا. الوقت ما بين 2009 ل 2019 كل الفرق الانجليزيه ايراداتها التجاريه زادت ما بين 150%، 200%، 300%. ال10 سنين دول مانشستر سيتي ايراداته التجاريه زادت 1177%. بجد ايه؟ نعم يعني ايه يعني ايه تزيد 1177%؟ حاجه بصراحه ضحك. وده وصل مانشستر سيتي انه يبقى السنه دي تاني اكتر نادي بيعمل فلوس في العالم بعد ريال مدريد. مين التالت؟ ابن عمه باريس سان جيرمان. هتقول لي لا، طب ما طبيعي جدا ان مانشستر سيتي يبقى بيعمل فلوس كتير بالنجاحات والبطولات اللي بيحققها. اقول لك لا، لان مانشستر سيتي صراحه ما عندوش مشجعين بالعدد اللي موجود في ريال مدريد، برشلونه، ارسنال، ليفربول، مانشستر يونايتد مثلا يعني. وانا عارف ان في جيل صغير جديد طالع تقريبا كله بيشجع مانشستر سيتي، لكن الجيل ده لسه ما بيصرفش فلوس، فلسه ما يأثرش في الصفقات التجاريه اللي ممكن النادي يعملها. فمنطقي جدا ان تحت اي مالك تاني، او لو كانوا مشيوا بالطريقه القانونيه من غير فلوس من تحت الترابيزه، حتى بكل البطولات اللي حققها ما كانش هيعمل الفلوس دي كلها. ومين عارف، مش يمكن من غير الطريقه اللي ضخ بيها فلوس في النادي ما كانش يجيب نص اللعيبه اللي جابها، ولا كان يكسب نص البطولات اللي كسبها. طيب ايه اللي ممكن يحصل دلوقتي في القضيه اللي مانشستر سيتي رفعها على الدوري وفي ال 115 تهمه بتوعه السنه الجايه؟ القضيه اللي السيتي رافعها على الدوري في رايي هتطلع على فشوش. من الاخر كانت وسيله ضغط يا على الدوري يا على الحكومه ان التهم اللي عليه تتكنس تحت السجاده. ولكن من غير بقى قضيه ورفسه الموت دي بتاعت مانشستر سيتي، كنت اقول لك ان غالبا الموضوع كان هيرسي على قرصة ودن كده، وكانوا يشيلوا منهم الموسم الجاي مثلا 4-6 نقط، يمكن حتى ما كانوش يأثروا عليه وكان برضه ياخد الدوري. ولكن بما انه عمل القصه دي فده معناه انه عرف بطريقه او باخرى، زي ما الناس كلها عرفت عن طريق اشاعات، ان الدوري بيفكر يشيل 80 نقطه من مانشستر سيتي الموسم الجاي لو التهم اثبتت عليه. ليه 80 نقطه؟ عشان 80 نقطه دول هيضمنوا انه يهبط دوري درجه تانية. ليه بس؟ دي عقوبه جامده جدا. اقول لك لا، دي العقوبه الوسط. العقوبه الجامده جدا اللي انا دلوقتي وناس كتير بتتوقع ان الدوري يعملها بعد الحرب الاهليه اللي مانشستر سيتي قرر يبداها دي، وهي عقوبه الطرد من الدوري. قال لي طب ما عقوبه الطرد من الدوري ده ينزل دوري درجه تانية هي يعني زي ما يهبطوه. اقول لك لا، دوري انجلترا والتشامبيونشيب اللي هو دوري درجه تانية الاثنين مش تابعين لاتحاد الكوره. يعني من الاخر لو في فرقه اتطردت من البريمير ليج لازم الفرق بتاعه التشامبيونشيب بطريقه ديمقراطيه تصوت انها تقبل الفريق ده يدخل معاها الدوري ولا لا. وطبعا فرق الشامبيونشيب مش هتوافق لفرقه زي مانشستر سيتي بتقولها تدخل معاهم في الدوري. فده معناه ان ساعتها مانشستر سيتي يهبط لاول دوري تحت ايد اتحاد الكوره اللي هو بيتسمى في انجلترا ليج 1، دوري درجه اولى، ولكنه الدوري الدرجه الثالثه في هرم الكوره في انجلترا. ولكن فوق كل ده الحاجه الاسوأ اللي هتحصل ان مانشستر سيتي كان عنده ميزه كبيره جدا، انه مش خصم ولا غريم لاي فرقه في الدوري. يمكن طبعا مانشستر يونايتد ولكن حالهم بقى زي ما احنا عارفين،
لكن بقيه الفرق الدوري مفيش تاريخ ولا كره ولا مشاكل بينه وبين مانشستر سيتي. فكان بيروح يلعب بره ارضه، جمهور المنافس هادي بيغني، مانشستر سيتي بيجيب اول جون الجمهور بيهدى وخلاص، كده كده ايه بنخسر من سيتي. زي ما حصل مثلا الموسم ده اوناي امري لما كان عنده ماتشات في اليوروبا ليج ريح ال11 لعيب قدام مانشستر سيتي بما فيهم حارس المرمى. لكن دلوقتي مانشستر سيتي بقى هو الشرير بتاع الدوري، وهتلاقي الجمهور من السنه الجايه بينزل ماتشات فرقته قدام مانشستر سيتي بيصفر وبيشتم وعامل اغاني ضد مانشستر سيتي. ودي الحاجه اللي هتصعب على الفريق جدا ماتشاته في المواسم اللي جايه، لان في الاخر في فرق عندها مشاكل ماليه كتير جدا جدا. فتيجي انت ببلايينك دي تولول لي وانا مش عارف اعمل ومش عارف اصرف وهضطر اغلي التذاكر، حاجه تكسب بصراحه. خلينا نشوف هيحصل ايه، واشوفكم الحلقه الجايه.